عم السلام عليكم دولة رئيس الوزراء محمد الشياع السوداني، والله تعبنا ابنكم الزهرة، نناشدكم بالإنسانية وبالأخوية، ابنكم أم البنين، يعني الآخر درجة قاعدين على الحديد، بس ذني هذا الصاحب الوحيد الله وكيلكم. يعني جبنا طليان تكرمون، جبنا طليان ما ترضون، ريحة البيئة، جبنا كلب ينبح الجوارين، جبنا طيور جوارين ما ترضى، يعني وين نروح؟ سولفونا وين نروح؟ بيئتنا هيك عمي، البيئة مالتنا هيك، حياتنا هيك صارت، شو تسوي لها؟ يعني وين قاعدين احنا؟ بالهورة؟ وين؟ بلندن؟ وين؟ سولفولي شنو الطرقاعة؟ يعني عندك طيور لا تخليها ولا تراويها ولا تصعد على الستارة، خليهن بالسطح لو تخليهن بغرفة، برج ماكو فوق، يعني وين اوديهن؟ احطهن بغرفتي؟ خليهن ويا الجهال، وين اوديهن؟ سولفولي؟ يعني طرقاعة وطاحت علينا الله وكيلكم. تركب لك دراجة ما بيها رقم ذبوب بالسجن، خلى طيور بالسطح يحكمونك 3 اشهر، يعني شو نسوي؟ بايق بنك المركزي رحمة للحسين، هالطرقاعة طاحت علينا والبلوة هاي السودة، عم نطلب من الله ياخذ ارواحنا ولا يخلينا، كبيلكم ام البنين راح تراونا شيء عمرنا كله ما شايفينه، كبيلكم الحسين، ما قش طرقاعة عمي، ما قش طرقاعة، هسه ذبيتونا بالسجن ايش راح اسوي؟ وغرامة 1.5 مليون، ولا عندي 1.5 مليون اجني طيوراني، كبيلكم الزهرة اللي عنده 1.5 مليون ما اجني طيور، ولا بوع بتشرهن، ما قش بلوة، نطلع من الصبح لليل حصلنا 10,000 نقضيهن مسواق ونجي نبوع عليهن بالليل. لو عندي 1.5 مليون غرامة اعطيكم، اجني هاي الطيور ملينا رحمة للحسين، شوفوا له حل رحمة لوالديكم، وصلوها للحجي.